صباح الخير عليكم البنات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين؟ كي دايرة اموركم؟ نتمنى على الله تكونوا على خير وبخير. يوم جديد وفيديو جديد البنات. انا البنات دابا خارجه مع المحاميه. انتم كتشوفوا خارجه بوريقاتي، ها هما بالدليل صراحة بمعلومة صحيحه وصحيحه بلا كذوب. المهم البنات، اللي بغيت نقول لكم واللي غنشارك معاكم، وهي دابا انا بديت معاكم الخرجه، ما غيمكنش نكمل معاكم وانا غاديه، حيت الوريقات خصني نوريكم شنو قالوا لي على حساب الرينوبار ديال الوراق ديال ال50، شنو غادي نجمعوا، شنو غادي نجيبوا. المهم البنات، غادي تتابعوني وغتابعوا المعلومات ديالي الحقيقية ديال الوراق اللي عندنا هنايا في سيفيا، اللي طلبت لي المحاميه ديال الدوله. المهم تابعوا الفيديو الى النهاية وجزاكم الله خيرا على الدعم ديالكم وعلى الكومونتيرات ديالكم الزوينه. كنفرح ملي كنلقى ال commentaire، والبنات جداد اللي كيدخلوا عندي، القدامين اللي معايا راهم عارفيني في القلب كلكم، واللي جدادين وكيدخلوا جداد، والله الا كنفرح. زعما كنقول الحمد لله، هما بداو الناس كيعرفوني والقناة بدات شوية كتطلع شوية بشويه. وماشي على القناة تطلع، والله العظيم الا غير مشاركة معاكم، غير الجو معاكم بحال هكايا، وغتخرجي وتوري الاخوات وتقولي للاخوات ها شنو درت في النهار ديالي، في اليوم ديالي، وها شنو درت. هذيك راه صراحة مهما كيعطيك بنادم واحد المعلومه، راها بحال اللي راك حاضر عليها بثقة وبصدق بلا كذوب، راه الله يجعلها في ميزانات حسنات الجميع. المهم انا المحاميه اللي عندي ها هي هنا حدا السيطه، كنقولها ونعاود، ديال الدوله، مش كيساعدوا. وخرج فرحانه. علاش فرحانه؟ غير كيقتلوك غير بالمعامله. فرحانة المعاملة اكثر من داك الخدمة اللي غيديروا معاك. تابعوني البنات المهم الى النهايه، وصبحتكم بالغروض ان شاء الله يا ربي، والله يجعل ايامكم كلها ورد وحياتكم كلها ورد ليكم ولوليداتكم ولوليداتنا جميعا، والله يكمل المسيرة على خير. والبنات انا دابا حيت عندي خدمة وحده اخرى، علاش دابا خرجت من عند المحاميه باش غنقول لكم ها شنو. دابا شحال كنتي غترزا بلا كذوب؟ والله ما كذبت عليك، انا غادي نشري تليفون ما عرفتش بشحال يدير يا ميت. وكيف ودابا انت كيفاش تشري التليفون 300 ولا 400 الاورو غير على حسب النمرة ديال التليفون؟ على حسب باش نشري على حسب باش التليفون. تعيط. حتى شحال صافي. ها انتم اخوتي تابعوني على غفله، السيد راه ما عرفش عندي اليوتيوب، وانا ديما سبحان الله المغاربة هنا في اسبانيا. انا قلت لكم غير البارح جوج دراري اللي طلعوا معايا في الطياره، ودابا هو السيد مسكين غادي مسكين من القنصليه وانا غادي للقنصليه. هو جا كيقلب على شي محل باش يشري التليفون، طاح له التليفون وتهرس، وكي وقع له انا كان وقع لي نفس المشكل وتفقست. ومني جا ولدي قال لي اجي الوالدة هاي نوريك كي غديري التليفون ويخدم لك. اي اخ او اخت طاح لها التليفون وصافي قالت ما غيخدمش، ولكن هو مسكين هو من غرناطة ولا ما من غرناطة، في بويبلو الهاما. في بويبلو الهاما، وجاي في غرناطة وباغي. انا قلت له نعطيك تليفوني، هو طاحت عليه واحد الفكره، قال لي كون لقيت اللي يعطيني غير فاش ندير الترخيطه. قلت له ها سيدي ها التليفون، نحيد انا الترخيطه ودير الترخيطه باش تعيط للسيد، كاين هادشي ولا لا؟ كاين. ومنين جا قلت له ارى التليفون لهنا بلا ما تمشي تشري. هو والله ما تاق. واش تقتي ولا ما تقتيش؟ ما تقتيش. ما تقتش، انا ما تصدقش لي شعل التليفون. ما صدقتيش؟ والله شحال ما التليفون؟ صدقت قولها عندي شحال. المشاهدين الله يرضي عليك. خويا ما بقديش. لا غير هضر غير هضر، لا عادي لا عادي والله. وخويا الانسان الله يعمر اخي. لا زعما صراحة. كنت غادي انا عند تهز تليفون، عند شي تليفون جديد، طاح لي التليفون تهرس، انتم شوفوا. وشكون غيجي موراك؟ السيد لا السيد اللي غيجي السيد اللي موراك. غادي يجي يديني، مشى واحد السيد اللي جابني حطني في سيفيا ومشى هو الويلبه، وبغيت نعيط للسيد ما بقاش باش نعيط ليه، وثمن النمرة ديال التليفون ديالو ما كايناش. ما كايناش. انا باش قلت نعيط له. نعطيك تليفوني ما كايناش. دابا شنو درت انا؟ داك القضية اللي دار لي ولدي، داك الطريقة برك على الجهات بجوج، اي اخ او اي اخت بلا ما يبقى محن وغيمشي يشري التليفون يترزا مسكين، واش ما عارفاش انا خدام ما خدامش، عنده ما عندوش، خصني نقد الموقف. اللهم زايدة فيه داك الفليسات، ما عرفنا الولد واش كاري ولا ما كاريش. المهم ما عنديش انا التفاصيل، الله يعاونو الله يسهل عليه. تلاقينا غير في الطريق، تليفونه هو خدم، تمنيت مع ربي هذا الاجر هذا، ما تسرزاش مسكين في فليساتو، ولا هو مع القدام ان شاء الله راه غيشري التليفون، الله يسهل عليه، شريته بمليون. غير في الظروف اللي كتكون واقف ومجيف. وغاخصك واحد اخر يجي عندك. ملي غتجيب النمره، ملي غتجيب نمرتو راها في التليفون. donc هو غيبقى واحد هنا ما كيعرف حتى واحد فين غيمشي، فين غيجي، فين غي هذا. المهم كتبركوا على التليفون داك البوطونات بجوج. هاك هي التليفون. نوريكم ها انتوما. هو منين طاح له التليفون وتهرس، باش غنوريكم انا الطريقة اللي وراني ولدي. كنبركوا على هاد البوطونه هادي ها هي، وكنبركوا على هاد البوطونه وكنبقاو باركين عليهم حتى كيعطينا. هو كانت عنده غير كتابه ولكن موقف. ملي كنبركوا عليهم بجوج كان bloqué صافي طفاه. هو قال لي راه ما يخدمش. انا شديتو على الله كي دار الطريقة ولدي، شديتو هكا بقيت باركه. كتبقاي باركين عليهم بجوج في دقه واحدة بجوج حتى كيشعل لك هنايا السمية ديال التليفون، طلع الريدمي صافي. شوية انا منين جبت التليفون ديالي باش غادي نعطيه التليفون ديالي يدير فيه la carte ديالو، عيط للسيد قلت له عندك المكالمة في la carte؟ قال لي عندي المكالمة. قلت له المهم هو يشعل له، قال لي صافي اختي راه شعل. عيط للسيد غيجي موراه، ايا جي موراه هزو راه مسكين ما تيعرفش. عتقنا الله يرحم لك الوالدين. هاكا خويا تليفونك بصحتك وراحتك. شكرا. المشاركة ديالي معاكم باش كنقول لكم جيت عند المحاميه، غنعطيكم الطريقة ديال الوراق ديالي، وجاية القنصليه باش ندير اجراءات قانونية الدولي مكانه الماء. قلت انا ما نحطش معكم هاد التفاصيل تنوصل للدار، ولكن ملي لقيت هاد الاخ الله يسهل عليه، هو وليداتي وليدات المسلمين، وقال لك اللي عرف شي حاجة ما نضربش ونزيد نمشي بحالي. هو سولني نوقف معاه حتى اللحظة ديالو اللي غادي يعيط للسيد. ما كانش غنعطيه تليفوني غيدير la carte ديالو ويعيط للسيد. المهم مريضنا ما فيه باس والمعاونه مزيانه، ماشي تقولوا في الغربة ما كنعقلوش على خوتنا المغاربة. كنسمع بزاف اللي كيقولوا راه كيدفعوا عليهم التليفونات. انا اللي كيشوفوني وكيعرفوني يمسخوني واش كنعطي المساعدة لخوتي المغاربة ونوقف معاه وعلى قد الاستطاعة ديالي رانا غنعاونو. كيعاونت هذا وكيعاونت الدراري ديال برشلونة وفالنسيا. الله يسهل عليكم، نشوفكم هابطين المغرب طوموبيلاتكم برزقكم فلوسكم. الله يسهل على خوتي المغاربة كلهم وتحياتي. في سيفيا اللي معايا في سيفيا واللي كيجيو القنصليه المغربية لسيفيا، انا في الباب ديال القنصليه المغربية. لا لا لا، ها انتم انا رانا في الباب ديال القنصليه. راه الموعد اللي كتشدو بالتليفون ما كيعطيكمش. ها انتم ها راه هذه هي الورقة وهذا هو ال numéro. حيت دابا انا جيت ما عارفاش صراحة، انا جاية ما عارفاش تا جيت تفاجات. منين تفاجات دار معايا الصبليوني في الباب قال لي يا ودي راه بالسيطه. انا ما حتى واحد ما صيفط لي شي حاجة، ولكن من بعد منين هضرت مع هو قال لي لا سيري شدي ال cita وخرج لي هاد الورقة هذه. ها هي قال لي دابا ولات تشديها بالانترنت او لا تعيطي في التليفون. بالنسبة للقنصليه المغربية ديال سيفيا. دابا ضروري خوتنا المغاربة اللي في سيفيا في النواحي ديالها اللي كيجيو القنصليه المغربية راه تغير القانون، راه ما بقاش داك الصف. انتم كتشوفوا الدعوة خاوية، القنصليه لداخل خاوية، ما كاين حتى شي واحد غير اللي عنده ال rendez-vous ال cita ديالو هو اللي كيدخل. ما عندكش ال cita غتمشي وتشدي ال cita ديالك وعاد غادي تجي تقضي الغرض ديالك. والمهم هذه هي المعلومة ديالي اللي راها هذه هي المعلومة ديالي اللي جيت انا بالرجل لهنايا. انتم كتشوفوا باش نجري على الوريقات لقيت ال rendez-vous. والمهم حنايا غنتبعوا نطبقوا القانون، واللي بغى يعيط ها النمرة ديال التليفون انا غنخليها لكم في الفيديو. المهم خواتاتي ضروري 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 من ال rendez-vous. ال rendez-vous القنصليه المغربية غتشدوا ال cita البنات. راه ما بقاتش القنصليه كي كانت شحال هادي، راه ما بقاتش القنصليه غادي تجي وتمشي تهزي راسك. صافي الحمد لله سهلوا علينا كل شيء الحمد لله، واليد في اليد. المهم باش تكون في العلم ديالكم بان انا كنقولها ونعاود، القنصليه المغربية بسيفيا اللي انا دابا جيت ليها ها هي، راه ما بقاش البنات. تقبطوا وتجيو. انا كنقولها ونعاود، نتمنى على الله هذا النداء هذا يوصل لخوتي كلهم اللي كيجيو القنصليه المغربية ديال سيفيا، اللي كيجيو يسقموا الوريقات هنايا ديالهم اللي كيستحقوهم. راه ما بقاش تقبط وتهزي طوموبيلتك هادو البعادين، حيت كاين الناس كيجيو بعادين راه حتى غادي يجيو وغيتفاجئوا وغيقولوا لهم غادي تمشيو تشدوا ال rendez-vous. ضروري من ال rendez-vous، الوريقات ديالكم او شنو باغيين تسقموا. المهم ماشي غير تقبطوا وتجيو تضيعوا المازوت ديالكم والوقت ديالكم وتبطلوا الخدمة. المهم غيكون في العلم ديالكم، حيت هما بارطاجاو بزاف ديال الناس اللي في خبارهم، وكاين بزاف ديال الناس اللي ما في خبارهمش. المهم انا الرسالة انا غنوصلها لكم على قد المستطاع ديالي، على قد اللي انا سقمت الوريقات ديالي، ولكني ضروري من ال rendez-vous. انا غنخلي لكم النمرة ديال التليفون ديال القنصليه المغربية ديال سيفيا، واي اخ او اي اخت بغات تشد ال rendez-vous غتعيط لهم في التليفون قبل لا تجي شدي ال rendez-vous، اما بالانترنت اما بالمكالمه. كاينه النمرة ديال المكالمة وكاين الايميل ديال القنصليه المغربية ديال سيفيا، وغادي تشدوا ال rendez-vous معاهم. وتحياتي لخوتي المغاربة في العالم. الولدي على حسب الدولي المكانة ديال الماء ديال الدار اللي انا شاريه وكارياها. ونهار اللي شريت الدار البنات، مول الدار ال tâcheron اللي شريت من عنده داير المكانة في السمية ديال بنته. انا ما قلبتش المكانة بالسميه ديالي. والبارح في الليل، حفل 1 ديال الليل، جاني message من عند خويا الاخ ديالي، قال لي راه داو لك المكانة، وراهم الناس عيطوا ليا، ما عيطوليش انا، عيطوا الاخ ديالي حيت هو اللي مكلف، عيطوا له وقالوا له راه داو المكانة. ودابا انا جيت للقنصليه باش درت وكالة لولدي باش غادي يمشي ويرد ليا المكانة ديال السفلي اللي انا كنت شاريه. المهم البنات، هذه هي المعلومة اللي عندي، وهذه هي المعلومة اللي جبت لكم اليوم في الصباح. وتحياتي للقنصليه المغربية جميعا، و bye bye، مع السلامه، الى الفيديو القادم ان شاء الله.